انا بموت يا دنيا. سيري مسمعش خبرك خالص. حضرتك خلاني ابني ونفسك اللي بعد عليك. بعدين بعد ما طلعتيني عيل قدام الرجاله. لا عشت ولا كنت. انت كنت بعمرك سيدي وده جراسي. بس الارض ما تتباعش ولا نشتغلش حد الغريب. يا وليه مجنونه؟ هو انا هبيعها لكم بثمنها؟ اي امال عاوز تبيعها ليه؟ اهي فلوس من الشهر ليكي وللعيال. كفايه علينا الشهرين اللي هناخدها من مدحت بيه بدل الشحطات اللي احنا فيها دي. اخد الشيطان واسمع كلامي. دي الارض عسوه. ده احنا ياما علينا وش ايدها فيها. لكن لما تفضل لصفه ومحمد من بعد ما ماتني. مستوره انا ما عادش ليا طهقان. لا احنا اول ولا اخر ناس باعت. الارض عادت بتزرع مكن وورش وامان طوب. هات الختم وبكره نعمل التوكيل. لو ما سمر قبلك ولا طولكش الختم ان شاء الله حتى تموتني وتويني في ترابي. خلاص يا مستوره الراي بقى رايك وشرتك بقت من دماغك. انا ما فرطتش في زعيالي ابدا. ايوه بنتك افضل محتاجك على طول. عواطلي مربوط لك للنهار شغال عندك بلقمتي. لكن لا ورحمه ابوك اسماعيل في تربته ما انا قعدت فيها بعد الساعات. عندك خدي عندك ما تفرجش الخلق عليني. بسم الله اكبر يا بنت اسماعيل تاكلي فيه واخسري. انت لازم تمشي عيش 10 5 سنين بعدين. معلش نسيب الراحه يا عم. يا الدنيا بعت يا راحه هي الدنيا مش راحه بس انت لازم تشوف شويه فاض بيا من صبرك. عيب معلش انت لازم عيب شويه. السلام عليكم يا رجاله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. اتفضل اتفضل اتفضل. حاجه ساعه يا ولد. الله مش ده متولي ولا انا غلطان؟ قلقنا عليك يا متولى فندم. قلقان عليا ولا قلقان على فلوسك يا عوضين؟ يا خبر يا متولى فندم دي كلمه تصح منك لولا احنا واثقين فيك وضامنينك كنا نسلمك دقنا. على كل حال ولا يكون عندكم فكر طلباتكم كلها مجابه. تشكرين قوي متولى فندم. خلاص شكرا خلاص. خد يا زناتي ادي عقد العمل والباسبور ماليزيا. متشكرين يا متولى فندي ربنا يخليك لينا. خلاص. وانت يا عوضين عقد العمل والباسبور. متشكرين يا متولى فندي. استغفر الله المجر. وانت بقى ايه مش هتقابل؟ ايه مش هسافر انا لسه كملت. كنت مش هتسافر انما انا باتصالاتي سفرتك يا محمدين. ادي عقد العمل والباسبور. من يدي ما يقدمهاش الهند. هندي هندي. انا بقول يا متولى فندي. هتقول ايه يا اخي ما تقولش حاجه. لا شكر على واجب احنا اخوات. بقول يا اولادي ما تنسوش جهزوا نفسكم كده وحضروا ادوات السفر والشنط ها عشان تلحقوا.